طب في التواليت انا كده خلصت الحمد لله خلصت انا عملت بيبي كوكو كده صفصف الحمد لله يا احنا عايزه اكل انا جعانه قوي جعانه اكل ايس كريم اكلت الايس كريم انا اشرب ميه انا عطشانه يلا بينا عشان اشرب الميه اشرب بقى انا هجيب بقى البيجامه اجيب البيجامه هجيب بقى البيجامه بتاعي هجيب البيجامه بتاعي فين البيجامة؟ واو فين البيجامة؟ ايوه هو ده البيجامة انا عايزة انا اختارها ايوه انا حبيته انا اختار اللي ايه ده واختار هذا وانا اختار انا اقلع بقى الشنطة اقلع الشنطة بتاعي واقلع بقى الكوانتي بتاعي واقلع بقى الجزمة بتاعي اقلع الجزمة بتاعي جزمة اهو اقلع ده خلاص كده يلا بقى نمشي كده احنا الصبح لا انا بالليل انا عايزة بقى انام انا اخد بقى انام دلوقتي اخد بقى انام انت عايز تنام يا كلب انا هجيبك النوم بتاعك اهو هجيب النوم بتاع كلب يلا بينا فين النوم بتاع كلب اوه في نوم واو وانا اختار ده انا اختار ايه بس فيك خلينا هيك نام بقى يلا بينا عشان ننام يلا بقى نام يا لا انا هلبس بسرعة عشان اروح عند المحل اللي عشان اخد انام المحل اللي باب بتاع التسطيح يلا بينا عشان اعمل زي شكلي نفسي نايمة يلا بينا نبدأ اذا كفي عشان ادور على المحل يا اهلا ممكن اروح عشان انام انا اختار ده انا عايزه نفسي شكلي نايم ممكن يا عمو ممكن اعمل نفسي شكلي نايمه انا اختار ايوه ده انا حبيته يلا بقى عشان اكل انا يلا على البيت يلا يا كلب عشان تدخل تمام يلا نام يلا بقى عشان نامت الله دي نامت انا بحبها جدا قوي يلا بينا واو شوف دي نامت خلاص يلا بينا شوفت نامت ازاي انا بحبها جدا النوم جميل قوي انا بحب النوم واحب النظافه وبحب الاكل واي حاجه بحب الاكل واحب الحفله يا جماعه يا الله شكلي جميله يلا بقى عشان ناكل انا شفته يا نامت يا نامت خلاص شفته دي نامت خلاص يا تصحى بكره الصبح هتروح الحفله هتروح بقى عند الاركيد اللي بكره الصبح يا دلوقتي بكره تروح عند المدرسه وبعد كده الاركيد يلا يا نوم ده جميل
مين النوم؟ أنا بحب النوم قوي في أول النوم في النوم. أنا بحب النوم قوي. يا نوم النوم بحب النوم انا بحب النظافه قوي بحب الاسنان اغسل اسناني واغسل واستحمى كمان واي حاجه سلام احب قوي بحب النوم انا بحب الحاجات دي قوي يلا بينا نبدأ. أنا بحب نايمة شفتوا أصحابي أنا كنت نايمة إزاي أنا بحب النوم أوي أيوة أنا بحبه ياه أنا بحب النوم أوي يا أصحابي شفتوا أنا بحب النوم يا صباح النور صباح الخير صباح النور أنا بصحى من بيتي بعد كده حفلة بعد كده على الأرض قوم يا حبيبي قوم قوم يا حبيبي يلا بقى أنا آخد بقى عندي دي مية ياه أنا هعمل بقى بكرة ياه لذيذ جدا انا كده بقى انا كده انا يلا يا بقى يا حبيبتي عشان تشرب انت عايز تاكل ادا انت يلا اشرب يا حبيبي اشرب خلاص كده شباب يلا بقى يلا بينا نشوف بقى عند ال عند اللاندنج انا يلا بينا بقى البس اللبس البس اللبس مش مهم مش مهم طب الجسم بتاعي انا اختار الشنطه اختار الشنطه نختار هذا خالص يلا بقى عشان نروح بقى عند المدرسه نشوف كده احنا بالليل واحنا الصبح اكيد احنا الصبح اكيد لا طبعا احنا بالليل انا دلوقتي لازم انام عشان دلوقتي احنا لازم دلوقتي اتاخر انا لازم دلوقتي انام انام دلوقتي يلا بينا انا عايزه انام
يلا بينا نبدأ. يلا ابدأ الجرة بتاعي عشان ادخل انا ما نزلت بالليل. يلا بينا نشرح دلوقتي. انا كده راح بقى بكرة بس. يلا بقى اقلع بقى الجزمة بتاعي واقلع بقى الشنطة. ما ينفعش انام على الشنطة، ما ينفعش. يلا اقلع بقى الشنطة بتاعي. يلا يلا ادخل بقى نام. يلا بقى عشان اعمل نفسي شكلي نايمة. يلا بينا عشان اعمل شكلي نايمة. يلا بينا اعمل شكلي. انا كده نمت. ياه انا نمت. واو انا بحب قوي النوم. باي باي يا صبي انا انام.